عليكم البنات، j'espère que راكم ملاح. اليوم huitième jour تاع رمضان، alors صحة فطوركم. اليوم بدلت لكم، ما جيتكمش ب plat، جيتكم بتحليه، تحلية الكؤوس. كنت درت لكم déjà العام اللي فات زوج منهم، وهذا العام جيتكم بتحليه بواحدة اخرى بزاف سهلة وبزاف بنينه، والمكونات تاعها متوفرين في كاع البيوت. اذا احتجتوا تشرو زوج عفايس ولا ثلاثة برك. والعفسه اللي نحبها في هاد التحلية que بلا la crème fraîche. Alors قبل ما نبداو التحلية تاعنا، ما تنساوش ديروا abonner و j'aime، commentaire، وتبارطاجيوها les amis تاعكم، وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم كاع جديد اللي نحطو. تحتاجوا في الطبقة الاولى بسكويت، تحبوا تستعملوا هذا، تحبوا تستعملوا بيمو، كيما تحبوا. تسحقوا زبده، chocolat à tartiner، تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، كيما تحبوا، هذه اختياري. تحقوا تانيت كاكاو، انا هنا استعملت تاع نوفا، ما استعملتش كاكاو تاع الميزان، نتوما تحبوا تستعملوه براحتكم، اختياري تاني. نبداو نخلطوا المكونات. انا هنا حكمت شوية بسكوي، رحيتو شوية خشين، ماشي بزاف رقيق. من بعد زدت له قيس زوج مغارف تاع نوفا. كما قلت لكم، تحبوا نتوما ديروا كاكاو ديروا، برك عرفوا تخيروا النوعية تاع الكاكاو اللي ما تجيش مرة حتى ما تقدرش تاكلها. من بعد مور ما تخلطوا، بديت نزيد لهم في الزبدة بشوية حتى شتو ولا طري، parce que كان ديروه ناشف ما ديرولوش مليح الزبدة حيجي بزاف يابس ما ينتكلش. مور ما درت له مليح الزبدة ولا طري، حكمت هديه chocolat à tartiner، انا استعملت المرجان، ودرت قيس مغرف معمره. خلطت bien حتى لصقت هذيك الشوكولا في البسكوي. من بعد جبت هاد les verrines، حبيت نستعمل المدورين، وبديت نعمرهم الطبقة الاولى بهذاك البسكوي. ديروا تبقى مليحة ماشي تبقى رقيقه باش تحسوا له كي تاكلوه. مور ما كملت درت الطبقة الاولى، هنا بديت نسقم فيهم وبديت شغل نرص فيهم. اذا تعرفوا ديروا بالمغرف استعملوا المغرف كيما انا، واذا ما تعرفوش تقدروا ديروا كاس، n'importe quelle عفسه تقدر تهبطهم تردهم كاع سوا سوا. مور ما كملتهم هنا دوك نحطهم à part ونروح ندير الطبقة ال deuxième. في الطبقة الثانية تحتاجوا كاع زوج كيسان تاع حليب، مغرف ونص تاع سكر، زوج مغارف تاع مايزينا، مغرف تاع نوفا، وحده crème dessert choco. نبداو نخلطوا المكونات. هذاك الحليب زدت له السكر، خلطته bien باش يذوب هذاك السكر. من بعد زدت له هذيك المايزينا ونوفا، وخلطت كلش بارد في بارد، ما درت غير هذيك ال crème dessert. حطيتهم على نار قليله حتى تتقال وتولي une crème. مور ما شدت روحها هذيك la crème وتقالت، زدت لها هنايا وهي سخونة واحد 50 غرام تاع chocolat glaçage. انا استعملت الوجدان، تحبوا ديروا chocolat noir كيما درت انا، تحبوا ديروا chocolat au lait كيما تحبوا. من بعد زدت لها وحده crème dessert. مور ما تخلطت bien وقبل ما تبرد هذيك la crème، ديروها في les verrines تاعكم. مور ما تكملوا ديروا الطبقة الثانية، خلوهم يبردوا شوية ما بين تروحوا ديروا غاناش تاع الطبقة الثالثة. في الطبقة الثالثة تحتاجوا كاع كاس تاع حليب مع شوكولا تاع glaçage. هنا ما نقدرش نعطيكم القيس au juste تاع الشوكولا parce que ça dépend الكاس نتوما اللي ديروا به الحليب. انا الكاس تاعي جاب لي قريب طابليطه وحده تاع شوكولا. وباش تعرفوا الكراج تاعكم بلي وجد، تصيبوا هذاك الشوكولا ولا ثقيلة. المهم هذاك الكاس تاع الحليب سخنته très bien، ومن بعد حطيت فيه هذيك الشوكولا تاع ال glaçage وخليتها تذوب. هاي لك الشوكولا تاعي كيفاش ولات. مور ما دابت bien زدت لها مغرف تاع زيت. ومن الطبقة الثالثة كيما الطبقة الثانية، وهي سخونة نديروها في les verrines parce que كان تبرد وتشد روحها ما تقدروش ومن بعد ديروها. وفي الاخر في التزيين شبحوا باش حبيتو. انا هنا كانت عندي فريزه و banane درتهم، mais نتوما واش تحبوا ديروا ديروا. كي تكملوا. تشبحوهم ديروهم في فريجدير يبردوا باش يشدوا هذوك les crèmes روحهم. هاي لك كيفاش جات التحلية تاعي. انا لهنا ما خليتهاش تبرد، جبتها directe باش تشوفوا كيفاش جات. ما نقدرش نحكي لكم على le goût حتى تذوقوا وتشوفوا البنه، ثم جربوها وقولوا لي في les commentaires واش رايكم. ولا هنا نكون وصلنا la fin تاع الفيديو تاعنا. ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم، ان شاء الله يكون عجبكم. واذا عجبكم كالعادة ما تنسوش تخلوا abonner و j'aime و commentaire وتبارطاجوها les amis تاعكم وتاكتيفيو la cloche باش يلحقكم كاع الجديد اللي نحطو في هذا رمضان. ودوكا ما عليا غير نقول لكم غير بقاو على خير ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Bye.